يا سيدي ارحم لنا يا سيدي ارحم لنا يا سيدي ارحم لنا يا سيدي ارحم لنا إن التياه ريح الصبا إن التياه ريح الصبا يوما إلى أرض الحرم إن التياه ريح الصبا يوما إلى أرض الحرم بلغ سلامي روضة بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم الله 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 من وجهه شمس الضحى من خده بدر الدجى من وجهه شمس الضحى من خده بدر الدجى من ذاته نور الهدى من كفه بحر الهمم من ذاته نور الهدى من كفه بحر الهمم إن التياه ريح الصبا يوما إلى أرض الحرم بلغ سلامي روضة بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم الله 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 قرآنه برهاننا نسخا لأديان من مضى قرآنه برهاننا نسخا لأديان من مضى إذ جاءنا أحكامه كل الصحف صار العدم إذ جاءنا أحكامه كل الصحف صار العدم إن التياه ريح الصبا يوما إلى أرض الحرم بلغ سلامي روضة بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم الله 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 أكبادنا مجروحة من سيف هجر المصطفى أكبادنا مجروحة من سيف هجر المصطفى طوبى لآل بلدة فيها النبي المحتشى